السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جيناكم بيوم جديد بموعد جديد على قناتكم ميكس سبورت. ميكس سبورت وكالعادة بتتشكر كل من ساهم في دعم المحتوى الرياضي اللي عم نقدمه، يلي عم نحكي فيه عن المنتخب السوري وهموم المنتخب السوري وهموم الكرة السورية قاطبة. كل من ساهم بزر اللايك والاشتراك وشاف المقطع الفيديو للآخر. اليوم في عنا تجربة المنتخب العراقي الشقيق أو اتحاد كرة القدم العراقي. اليوم المنتخب العراقي في له شخصية قوية. يعني مثالا استلم الكابتن كاساس تدريب المنتخب العراقي عام 2022. كان في مشروع والاتحاد العراقي ماشي معه بهالمشروع. استلم بال 2022، بال 2023 أخذ كأس الخليج المنتخب العراقي بعد سنة. فسخوا له عقده للكابتن كاساس بال 2025 من قبل الاتحاد العراقي. ليش؟ كرمال الصحفيين صار عليه هجوم شرس، وانا تابعت بوقت اللقاء اللي صار هاجمين عليه على كسس والصحفيين العراقيين. اما المدرب الاسباني كاسس كان مثل المكوك عم بيفتل باوروبا. يعني مثال، اكتشف لك 7 لاعبين: حسين علي، كيفين يعقوب، دوسكي، يوسف امين، ماركو فرج، ومنتظر ماجد. هدول 7 لاعبين شباب اكتشفوا مين؟ كاساس. بس ليش اكتشفوا كاساس؟ لأن في وراء اتحاد عم بيلاحقه، عم بيبرك معه، عم بيجتمع معه. آه مو تيركو. تحية طبعا للشعب العراقي وللحكومة العراقية ولاتحاد كرة القدم العراقي كلهم. قش لفة. تحياتنا لكم من أخوكم السوري عبد القادر. يعني المنتخب العراقي والاتحاد العراقي اشتغل صح، ولحد الآن شوفوا هلا تأهل للملحق المنتخب العراقي، وإن شاء الله بيتأهل لنهائيات كأس العالم في المكسيك، يلي راح تكون بالمكسيك وأمريكا وكندا مع بعض، 3 دول مستضيفين كأس العالم. يعني ليش نحن باتحاد كرة القدم هلا الجديد اليوم اللي انتخب بدنا نتابع المدرب خوسيلانا ايش اشتغلت؟ في عنا لاعب بألمانيا، شوفوا لازم يكون في ملاحقة ومتابعة وكنترول على عمل المدرب وعلى شغل المدرب وعلى انت ايش عم تشتغل باسبانيا؟ يا اخي لا تشتغل منجيبه على الامارات، على دبي، على قطر، على السعودية، من بركو ومنجمع اللعيبة يلي وين في دول العالم. اسبانيا، السويد، المانيا. بعد كم سنه راح يطلع عنا ناتج لعيبه في اوروبا كبير بسبب التهجير اللي صار، كلياتكم بتعرفوا. راح يطلع عنا ناتج لاعبين كبير، بده متابعه، بده شغل. ان شاء الله الاتحاد الجديد اللي اليوم نجح قامة الكابتن فيراستي بتتابع هذا الموضوع، بتتابع اللاعبين المغتربين، وبتتابع يكون في لجنه ومتصلين مع بعض. وانا بقترح اسم ان شاء الله انه ياخذوا فيه، هو الكابتن سنحاريب ملكي. الكابتن سنحاريب ملكي لاعب محترف وعايش جو الاحتراف، وبيحسن يتخاطب مع اللاعبين المحترفين يلي باوروبا، بيحسن يجيبهم. بس بدنا مع الكابتن سنحاريب ملكي واتحاد كرة القدم يكون في كيمياء، في احترافية، يتعاملوا مع الكابتن سنحاريب مالكي. لأن اتحاد كرة القدم إذا عرفوا يتعاملوا مع الكابتن سنحاريب مالكي قطعنا نص الطريق. يعني من حيث إنه اللاعبين المحترفين نلمهم ونجيبهم ونجمعهم بمعسكر أو تجمع، أو ننتقي منهم اللاعبين الأفضل. وبس كان الكابتن سنحاريب مالكي بنحل قصة التعامل مع اللاعبين المحترفين. طبعا احنا عم نشوف اللاعب المحترف او المغترب عم بيجي عم بيلاقي في حلقات كثير فاضية. طبعا اللاعب المحترف او المغترب بيكون في دول اوروبا عايش جو احتراف كامل، عم بيجي على المنتخب
المنتخب أو إدارة المنتخب هي هاوية، يعني عبارة عن هواة من محترفين. بس لمّا بيكون عندك لاعب محترف والاتحاد عم بيعرف يتعامل معه 50 60%، هون الكابتن سنحارب مالكي بيحسن يجمع أكبر عدد من اللاعبين، يخاطب اللاعبين المحترفين أو المغتربين يلّي في دول العالم كلّها. هاي كانت تجربة الكابتن أو تجربة المدرب كاساس في المنتخب العراقي. يا ريت تطبّق عنا مع المدرب خوسيه لانا يلي بقي له عقده لل2027 أو آخر ال26 أول ال27، يعني كأس آسيا بال2027. يا ريت نلحّق لو كان سنة إنه نسوي عليه كنترول ونسوي عليه ضغط ونسوي عليه مراقبة كرمال إنه بهالسنة وسنة وشوي ناخد نتائج كويسة، لأني اليوم عم نبني جيل. بس وصلنا لل 2027 في عنا كأس العالم، تصفيات كأس العالم 2030، يعني بعد كأس آسيا 2027 بنبلش في تصفيات كأس العالم 2030. ونرجو إنه يكون يوصل صوتنا لفوق وللاتحاد كرة القدم والقائمين على كرة القدم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.